السلام عليكم، معكم اليوم ام البنات. كما شفتوا اليوم جبتكم نديروا la coca. هنا عندي la pâte feuilletée، درت لها تشكتشوكه اللي كنت طيبتها بصل وطوماطيش برك مع شوية زيت شوية ملح، وهنايا زدت غلقتها ب la pâte feuilletée من فوقها. نروح نزير les côtés كامل بالفرشيطه تاعي، نزيرهم مليح باش كي تنفخ ما تفتحلناش. هنا عندي حبه تاع صفار البيض، درت شوية تاع خل، ونروحو ونديروها فوق la coca تاعنا من فوقها وتزينوها واش عندكم في الدار. انا هنا عندي شوية تاع سانوج وشوية تاع زيتون، ونروح نديروها طيب. هنايا طيبتها على 180 درجه، voilà، لمدة ربع ساعة à peu près، كل واحد le four تاعو. نروحو نقسموها ونشوفوها كيفاش جاتنا من الداخل. voilà، هذه هو la vidéo تاعنا تاع اليوم. ما تنساوش ديروا j'aime la vidéo وتبارطاجيو معنا هذا la vidéo، هكا يلحقكم غير جديد. سلام.